السلام عليكم واهلا وسهلا ومرحبا. كيف دايرين؟ لاباس عليكم صحباتي خواتاتي المتتبعين ديالي كاملين؟ صحتكم هانيا مهنيا؟ نحمد الله ونشكر اللهم لك الحمد. المهم دخلتي كتعجبك فاطمة الزهراء وعزيزه عليك وكتونسك وكتبعيها، وليت عندكم بحال شي مسلسل وافتخر. مسلسل مغربي حقيقي. عرفت البارح دخلت عندي واحد البنت الانستغرام، غنخليكم في اول تعليق الانستغرام ديالي البنات اللي ما تواصلوش معايا، راه كان شد حديث فيه بعد المرة. المهم قالت لي والله فاطمة الزهراء الا كنحس بك بحال شي مسلسل ديالي، خصها توصل 8 ندخل نقلب، نهار اللي ما كديريش الحلقة ديالك شي حاجة ناقصاني. الله يحفظكم ليا وينجيكم والله الا. قالت لي تبعنا معاك من الاول حياتك غادا دقه دقه، شنو درتي، بشريتي الدار، صلحتي، فرشتي، قالت لي مسلسل عندك. ايوا الحمد لله الحمد لله من وليت عندكم مسلسل حقيقي. اختي ما تنسايش ال like، ما تنسايش abonner، ما تشاركيش معايا في القناة، شاركي اختي باش نديرو 200,000 ونديرو واحد الحفلة. قولي لي مازال كتجبدي الحفلة، ما تضعرتيش من الحفلة. لا اختي ندير الحفلة ان شاء الله باذن الله. والله الا باغا ندير حتى صدقه للدار والحانوت ان شاء الله، باغا ندير صدقه وباغا ناخذ حولي وشحال من حاجة، غير ما ساليتش، غير ما جابتهاش الوقت والله الا. ناوية ودايره في عقلي نجمع هكا الناس العزاز وداك الشيء، وناخذ واحد الحولي ونجمعوا عليه ونفرق منه شوية في سبيل الله، وندير صبيديقه هكا للدار والحانوت ان شاء الله باذن الله. المهم غنبدا معكم الروتين من مور الغداء. من مور الغداء اختي تغدينا اللي قسم الله درناه وتغدينا، وغنشرب واحد القهوة حيت البارح ما نعساش بالليل، بلا ما نقول لكم علاش ونشكي لكم الشكوى والله. فغندير واحد القهوة معطره باش نتوقد حيت عندي شحال من شغل اليوم. تابعني ودايره انا والسعاد غنمشي نتسخروا انا وياه، عندي شي شغيل انا وياها. المهم شحال من حاجة، وقلت غادي نشرب واحد الكاس كبير ديال القهوة باش يوقدني، ما نعساش البارح اختكم حتى 6 ديال الصباح. ايوا الحمد لله وتستمر الحياة. المهم القهوة عطرتها البنات، ضروري كندير فيها شوية ديال القرفه، شوية ديال البزار، شوية السكينجبير، شوية ديال الزعتر، وكطبخ وما كنصفيهاش اختي، كنخلي داك التخت فيها كيهبط لتات وما تبقى حتى حاجة. غنهرسها بشوية ديال السكر، كي عندك السكر ما نقدرش ندوزها بلا سكر، هذيك معلقه صغيرة ما عمرتهاش، غير واحد شوية صافي. غنشرب هذا الكاس كامل غنحطو حدايا، وغندير لهم هكا شي حاجة لل goûter. غنشارك معكم واحد مولاتي بسبوسه مسمومة. واحد مولاتي مسمومة، واحد مولاتي بسبوسه البنات، والله الا ديروها ودعيو معايا، غير دعيو معايا صافي. اسهل منها ما يكون، مقادير جد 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 بسيطة. اول مرة غديريها غتصدق ليك وغتنجح ليك وتفكريني. وصيفطوا لي في الانستغرام بنات، اللي صيفطوا لي معقودة، اللي صيفطوا لي البيني، اللي صيفطوا لي طويجنات زعلوك، شحال من حاجة. ربي يحفظكم، كنتعلم منكم والله يحفظكم ليا ويشكركم، ولا الله يحفظكم ليا وكنشكركم. ناري لسان ما عتمالو. المهم خديت واحد البيضة، بيضة واحدة فقط، كديريها مع كاس مع مرش ديال السنيده، كاس ديال العنبه كنعبرو ديما بالعنبه، كاس مع مرش ديال السنيده، كطربي مزيان داك البيضة مع السنيده. قبيصه د الملح هي الاولى درتها في الطاسه، كنزيد عليها واحد الكاس مع مرش اولا نص كاس ديال الزيت، ديري غير نص كاس اختي حيت البسبوسه ما خصهاش تجي ميدمه. كنطرب داك بيضة مع السنيده مع كاس مع مرش ديال السنيده، كنزيد عليها نص كاس ديال الزيت، الملح درناها في الاول، كنطربهم مزيان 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 هكا بالخلاط اليدوي هذا، كنطربهم مزيان مزيان. من بعد اختي الحبيبة كنزيدو واحد كاس ديال الحليب يكون دافي، ما يكونش بارد في الثلاجة، يكون دافي، كاس ديال الحليب ديال العنبه عامر. هنا كتنسمي باللي بغيتي، انا درت واحد المعلقة ديال الخل، ممكن تحكي القشور ديال الحامض، ممكن تحكي القشور ديال الليمون، ممكن ديري عصير ديال الحامض، عصير ديال الليمون اللي بغيتي. انا درت هذا الشيء وجات واعرة صافي. كنزيد البنات كاس ديال السميده الرقيقة ديال الحرشه، كاس ديال السميده الحرشه، وكنزيد كاس مع مرش ديال الكوك، جوز الهند ديال الكوك. هنا المقادير كان خاصني بانني نزيدهم، درت كاس ونص ديال السميده، وبعض المرة البنات راه كيهز ليا غير كاس ديال السميده، غير هاد السميده هادي ما شرباتش، بعض المرة كتهز ليا غير كاس. دابا درت كاس ونص، زدت واحد ال sachet ديال الخماره الحلويات و sachet ديال ال vanille صافي. اسهل بسبوسه والمذاق ما نقولش لكم، واحد البنه واعرة، جربوها وردوا عليا الخبر. الفران ديالي راه كيسخن، خديت واحد ال moule ها هو، ممكن ديري اي moule، السمك اللي بغيتي، يعني غليظة رقيقه، انا درتها غليظة ودرتها بحال شكل كيكة وهي بسبوسه، ممكن ديريها في ال moule كبر من هذا باش تجيك رقيقه. وواحد شي نهار ان شاء الله غنشارك معكم بسبوسه عامرة بالكريمه هي تتجي واعرة. دهنت ال moule بالزبده باش ما يلصقش ليا، واخا هذا ديال الزاج ما كيلصقش، ولكن دهنته بالزبده، خبطتها بحال هكا باش تسطح وصافي ونديرها في الفران. دخلت نضرب واحد حكه للحمام ان شاء الله وندوز للطواليت حتى هي نحكه. صافي توسخات شويه، نضرب لها واحد الحكة مزيان. وغنشارك معكم واحد الحاجة والله ما بغيت نقولها، وربي شاهد عليا وربي غيحاسبني على قد النية ديالي، ولكن غنقولها حيت هاد السيدة انا متاكدة غادي تشوفني. المهم البارح وديما راجلي كيوصيني على هاد القضية، وانا اللي فيا ما مهنيني وداك النية ديالي الزايده، ولكن الحمد لله ما غاديش نحيد هاد النية هادي، غنخليها فيا، حيت الحمد لله ربي كيعطيني على قد النية ديالي، اللهم لك الحمد، والقلب ديالي. وما نشكرش لكم راسي حيت ماشي من النوع، ما عرفت مالي انا ماشي من النوع ديال الناس اللي كنشكر راسي بزاف، حيت نخلي الناس يشكروني ماشي انا نشكر راسي. والحمد لله اللهم لك الحمد، حيت ما كنبغيش بنادم يبقى يشكر راسو اكثر من القياس، حيت كل واحد الحمد لله وشنو فيه النعمة اللي فيه. ولكن والله البنات لا القلب ديالي طيب بزاف، وكيبقاو فيا الناس وبزاف، خصوصا انا عشت في الظروف اللي قاصحة لواحد الدرجة ما كتصورش، وكنحس بهم. المهم ما علينا، البارح اختي فاش كنت طالعه من الحانوت لداري، هذيك الطريق عندنا ديما كنلقى الوليدات في المدرسة، كنهز 4 5، واخا هادشي راه خطر. تيقول لي منير فاطمة الزهراء هادي، تنقول ليه ربي يعطيني على قد نيتي، يعني ما ناوياش شي حاجة خايبة. كنهز الوليدات كنلقى كاش راجل مسن مراة، المهم كنهز دايرها في يد الله. المهم ما علينا، البارح اختي ديت المونير الغدا، قال لي راه جاياني شي سلعه، قال لي بلا ما نجي للدار جيبي لي الغدا. مديت لي الغدا، كنت راجعه في واحد الشمس واحد الحرارة، يعني مع 1:30 ولا 2 بحال هكاك، بانت لي واحد السيدة غاده، المهم غاده لواحد البلاصة ما نقدرش نقول فين، احتراما من داك الناس، حيت البنادم حجر وطوب، اي واحد فيه المزيان والخايب. فاش كنت راجعه بانت ليا مركبة في ظهرها واحد البنت تربيه عندها في ظهرها، والبنت قد جيهان وهزه واحد ال sac، وبقات فيا. قلت لها فين غاده؟ قالت لي لذاك البلاصة. قلت لها طلعي، واخا بعيدة عليا شي شوية، قلت لها طلعي نوصلك. انا قبل ما نطلع نزلت، حيت عندي الطوموبيل عندي ديما كتكون عامرة، باش نكون معكم صريحه ديما كتكون مكرفصه، الوليدات، السلعة، شحال من حاجة. هزيت شحال من حاجة رجعتها لل coffre اللور، وزيت شي حاجة درتهم في الجيب ديال الطوموبيل اللور. المهم علينا، طلعات مسكينه صافي، بقينا كنهضروا داكشي، وهي تقول لي ما عرفت فين شفتك هكا. انا باقا عاقلة على الحوار اللي داز بيني وبينها. قالت لي ما عرفت فين شفتك، بقيت كنضحك، قلت لها تفكري، قالت لي ما عقلتش. قلت لها تقدري تكوني شفتيني في التلفازه؟ قالت لي واش ممثلة؟ قلت لها لا انا كنضحك. قلت لها تقدري تشوفيني في يوتيوب؟ قالت لي واش فاطمة الزهراء؟ حيت نضاضر. قلت لها قلت لها واش انا؟ قالت لي فاطمة الزهراء. قالت لي كتفرج فيك مرتوسي، انا ما عنديش الويفي، ولكن مرة ملي كنمشي عند مرتوسي كنلقاها كتفرج فيك. صافي في امان الله. نزلت بحالاتها الله يرحم الوالدين بلا جميل، صافي الدنيا هانيه. حتى اليوم عاوتاني كندير المونير الغدا، عاوتاني كندير لي الغدا حتى اليوم، وانا متاكدة وما شوفوا انا الباطل صعيب عليا نحطو، اللهم يتحط عليا وانا نحطو على عباد الله، اللهم نبات مظلومة ولا نبات ظالمه. حتى اليوم بغيت نمشي كنلقى انا متاكدة منهم جوج شارجورات عندي في الجيب ديال الطوموبيل، واحد ابيض وواحد كحل، و pile يلاه شريناه هاد السيمانة، كنخافوا لا توقف فينا الطوموبيل en panne ولا شي حاجة في الليل، pile كبير يلاه خداه منير هاد السيمانة. هادشي اللي عاقل علينا متاكدة منه ما كاينينش، وما كنتش بغيت نقولها، ولكن حيت قالت لي كتفرج فيك مرات لوسي وغتكون كتشوف الفيديو، بغيت نقول لك اختي والله الا حشومه، انا الحمد لله غادي نشريهم، ولكن راه كتخلي واحد اخر يفقد الثقة، ولكن انا ما غنفقدش الثقة، ديما غنبقى ندير المزيان. كنتمنى ربي يهديك، حيت داكشي اللي ديتيه غنعوضو، ولكن راه حشومه والله الا راه حشومه، بقى فيا الحال. يا صحباتي ريحتها واعرة، واحد الريحة عاطيه، عرفتوا بلا ليمون بلا حامض، راه ممكن تحكوا فيها قشور حامضه، قشور ليمونه، نص كاس العصير الليمون، نص كاس العصير الحامض، تجي واعرة. حيت انا ما عندي لا ليمون لا حامض، درت داك المعلقة الخل، ولكن راه ما نقولش لكم، ناخذ هكا هاد العويد هذا غنثقبها، كتجي ساهله، عرفتي خفا زربا، ما في اخر لحظة وجديها. بعدا انا هاد البسبوسه كتجيني ساهله، وفراسكم كتعجبني احسن من الكيك، واخا انا ما غاديش ناكل منها. شوف اي حاجة كنطيبها ما تبقاش نشكي لكم في كل فيديو راه ما غناكلش هادي، راني مريضه، راني صافي. فيا الشكاوي، راه باش تعرفوا الشهرة تكون واصله فيا، لا ضمعت فينا ما فيا الشكاوي. باش شي نهار اللي نقول لكم نشكي لكم عرفوني فعلا راني راه كنشهد. راه ماشي كل فيديو غنطيب شي شهيوه مثلا نقول لكم راني ما غناكلهاش، انا كنطيب لوليداتي، ولكن باش نكون صريحه كندوق اختي من كل حاجة كنصايبها كندوق، وما اختي نديها في قلبي الا ما تبقى فيا. صافي. وهنايا صاوبت واحد ال sirop، ها هو الماء والسكر تدابو مزيان وبردو، هي تكون باردة، هذه سخونة ولا هذه سخونة هذه باردة باش ما تعجنش لينا من الداخل. كنسقيها اختي، ها انت اختي غير سقي مع راسك، ما تخافيش من غتشربها دابا، ما تبقاش تشربها دابا. شفتوا؟ وغادي الله يا ربي غادي نزوق بشي حاجة، نشوف شنو عندي اللي متواجد عندي غادي نقادو بها. نشوف شنو هادي. صافي، عندي غير لوز effilé. كان عندي، واش غندير لها الكوك من الفوق حسن ليا. بلاتي عطيت بنتي واه. انا خايفه. اه صافي، الكوك حسن ليا. خايفه. حلمتي شي حلمه كتخلع؟ شنو حلمتي؟ خير وسلام. غنتخلعي؟ قولي لي شنو حلمتي. ما غنتخلعش، انا كبيره. نقول اويلي. قولي لي، غير قولي لي ولا ما قولي لي. ما نخافش، ما نخافش. انت جربي، قولي لي وشوفيني، ما نخافش. قالت لك حلمت حلمه خايبه، ما بغاتش تقولها لي، خافت لا تخلع. لا. يلا قولي لي. نحبس الفيديو؟ واخا، انا نحبسو، نقطعها معاكم باش تشوفوا. تبارك الله، شفشه غزاله. هذه ما كتجيش فيها بنيتي الشكلاطه، تنجيب واحد المعلقة نص. هذه بسبوسه. الشكلاط بوحديتو. ندير الشكلاط بوحديتو؟ لا، ديري كيكو ودي الشكلاط. نقولش لكم البنات، البسبوسه كي جات واعره. شوفوا، غنشكر لكم الحاجه، جربوها والله تا واعرة مذاقا، وعرفتو جات فنه مهويه، ما مدقصاش، واعرة بزاف بزاف. عرفتو الطريف الاول بعدا جيان برزطاتني، عطيتو ليها، وعاد قطعت معكم واحدة اخرى. وهاد الايام كتقول لي جيان كنحلم حاجة خايبه، اصلا ما كتنعش ليا بالليل. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ها انت اختي، الكيكه جات واعره. دابا غندوز باش غنبدل حالتي انا وبنتي ان شاء الله. صافي، باش نقاديت الامور مع وليداتي وداكشي، باش غادي نمشي. عندي شي سخره، عندي هادشي ديال البيت ديالي كنقادو داكشي كامل. مشيت نشوف tapisserie، مشيت دزت عند سعاد، عندي شي سخره واحدة اخرى، وغنمشيو للمرجان ان شاء الله. وانتم معايا، الفيديو مازال طويل ان شاء الله باذن الله. عرفتي البنات، لقيت واحد الزرابي كيحمق ما شاء الله، ياك؟ فنين، انا عجبوني، غزالين، حتى ثمنهم ما شاء الله. ولكن خصكم تقيسوهم كي دايرين. حيت فيهم واحد تبارك الله واحد ال qualité فيهم البنات، وغلاضين، وكتقدروا تطويوها وكتولي صغيرة. شوف، ال qualité واعرة بزاف، المانيا. شوفوا، كاين هذا ال gris، انا صراحة عجبني هذا، ولكن جاني غير غمق ليا. حيت ما تمشيش بال gris بزاف باش عاوتاني ما تظلميش داك ال coin. شتي، انا عجبتني عاود هذه. انا قلت لها انتم البنات، هاد الباج هادي فيها هاد ال beige taupe باش موجه، كيبقى يتموج بحال ال gris، واخا هو راه beige taupe مباشره، غير هو ملي كيبدا يتموج كيبقى يبان بحال فيه ال gris وال beige taupe. وكاينين جوج الوان اخرين، انا نردهم كاملين هادو، ما نخليهم. شوفي عاوتاني هادي. شوفي هادي فن عاود، شوف هادي. شوفي هادي كي دايرة. صراحة هادي اللي غتجيني في هذاك الذهبي اللي في ال rideau. واعرة ما شاء الله، فنه فنه فنه. شوفوا البنات. في هذاك الذهبي اللي في ال rideau. واعره. وكاين هاد الموف. وكاين هاد الموف هذا، انتم البنات عرفتوا دايرين بحال المينطات. غزالين غزالين فنين. ولكن اجي نقول لك، ال rideau خديتي ال gris واخا. ال gris فيه هاد الذهبي هذا. بصح، حيت دابا انا ما شفتوش مباشره. ها انتم نقرب. هذا مصفر. حيت هذا راه ماشي بحال داك ال blanc cassé مغلوق. الثمن ديالو هو هذا 14. ها هو اختي الثمن ديالو. 199 درهم. هذا هو الثمن هما ديالو. غاليين ولكن راهم واعرين. ايوا المهم دابا كاينين حتى تنشوفو. الطابيات ديالهم الصغيورين، شتيهم راهم هكا، الطابيات ديالهم الصغار شتيهم، راه كاينين باللوينات ديالهم كاملين، راهم مستفين تما. ايوا صافي، نشوفو. طابيات صغار دايرين 189. اجي جيهان. المهم غير باش نقولوا للبنات اختي الاثمنه. هاتو معانا. قطعنا، قلت لها اجي نقول لك السعاد، ماشي ديال الكوزينه، حيت فيهم هاد الصغار. ملي قرينا لقيناهم لا tapis cuisine، قلتي لي. Les tapis cuisine بوحدهم هادو. مهم كاتبين هنا tapis coton، يعني ديال القطن. وهادو مثلا ديال الكوزينه، قالت لي قراتهم، ها هي tapis cuisine هاي، يعني هادوك ماشي هادو ديال الكوزينه، هادو لا. هكا في les couloirs بحال. حمقاتني هادي، حمقاتني. ما شاء الله، واخا الثمن ديالهم الصراحه. قراعي العطريه شحال كيحمقوا في مرجان. داك المرة راه شافتهم السعاد، كانت هي وراجلها، وكانت باغا تاخذهم لي، ولكن كنتي لقيتي هذا. لقيت غير هاد النحاسي هذا وهاد ال gris. شتيه انت. حتى داك النحاسين زوينين. وانا قلت انت ما تبغيش. قلت الابيض وعييت ما نسول على الابيض، قالوا لي تسالى في ال stock. شوفوا الغلاقه ديالها ديال الخشب. فن، وفيها ديك السيليكون باش كتسد، يعني صراحة كتزير. زوينة، واخا دومونديت على وحدين ولكن ما نعرف عجبوني ناخذهم. دابا دومونديتي ما تزيديش عاود باش ما تكثريش عليك بزاف. عجبوني. ايوا المهم شوفي الا كنتي غتستعمليهم باش ما تضيعيش فيهم. صراحة زوينين. شتي؟ والله الا حمقوني. بقيتي واقفة ليا. والله حتى نجيب لك كرسي. تقضيه. شوفوا البنات لاحظتوا، حيت واحد التعليق قالت لي برعي راسك وديري وديري. شوفي اختي، انا مازالش عليا التبدير، وانا مازال يلاه بديت في الحياة، مازال خاصني شحال من حاجة، وكنسبق الاولويات. ولا لاحظتوا فيا عايشه على قدي وما كنتعلقش فين نتفلق، وتناخذ الحاجة المهمة ديال المهمة. ما عزيزش عليا الافراط نضيع الفلوس ولا شي حاجة اللي ما تستعمليهاش ولا هذا. غدا دقه دقه، وعزيز عليا الاقتصاد. وباش نكون معكم صريحه، كنبرع راسي ملي كتاح ليا الفرصة، ولكن ماشي ديما، ماشي قضية ماشي ديما، يعني ما عزيزش عليا الضياع. خديت داكشي اللي مهم، الزيت، الفرماج، شكلاط الوليدات، واحد الباكيه اتاي، داكشي اللي خاصني ناقصني. يعني ما عزيزش عليا الضياع. هادشي اللي كان بغيت نقول لك. وحتى الطياب ديالي كنطيب وما كنلوحش الحمد لله. من بعد ما تقديت داكشي اللي خاصني انا وسعاد، سعاد كتشكر ليا واحد crème hydratante مرطب ديال الوجه، ما بقاش ليا، كناخذو من Oriflame ما بقاش. قالت لي خديت واحد واعر، قالت لي فاطمة الزهراء كيحمق وكبير، الحجم ديالو كبير يدوز لك عام كامل. قلت لها صافي، شكراتو ليا. وانا اصلا سعاد كنثيق فيها، يعني كتجرب الحاجة كنثيق فيها. وباش تعرفوا انا سعاد البشرة ديالها بحال ديالي، سبحان الله العظيم، البشرة ديال وجهها اللي جات معاها كتجي معايا سبحان الله. المهم دزنا لل parapharmacie، خدينا هو في ال pharmacie. انا البنات كيدير 160 درهم، 160 درهم في ال pharmacie، ولكن خديتي من ال parapharmacie كتاخديه 135 درهم، 2700 ريال. هاد الايام راني كنتعلم باش نبقى نحول لكم فلوس بالدرهم، واخا انا كنعرف بالريال اكثر من الدرهم. المهم 160 درهم في ال pharmacien، ولا خديتي من ال parapharmacie 135 درهم. وسعاد خدات حتى هاد باش كتغسل وجهها، ها هو قالت لي هو اللي كندير، هذاك هو اللي كدير، كيدير وقيله 77 درهم من ال parapharmacie اللي كتغسل وجهها. انا عندي باش كنغسل وجهي واخدها من Oriflame، فخديت غير هاد الكريم مرطب، crème hydratante صافي، هو اللي خديت. صراحة درتو اليوم، درتو البارح ودرتو اليوم، زوين زوين بزاف. المهم مشيت للدار، ها هي حتى التقديه هنا، التقديه كاملة اللي كنجيبها من مرجان ولا من الهري ولا من اي بلاصة، كنشد واحد الزويف في جافيل كنبقى نمسحها كاملة ونعاود نشلل الزويف ونعاود ندوز عليهم باش هكا لا كان شي ميكروب حتى يتحيد. اول حاجة شحرت شوية ديال الكبده تما كتشوفوها مع ولدي، كان في الكره اكرم، وملي جا ضروري نهار اللي كيمشي الكره عنده جوج مرات الحصات في الاسبوع، نهار اللي كيمشي كيجي يا اما كنشحر له الكبده في شوية ديال الزيت، يا اما الكفتة، يا اما البيض، واخا هادشي ياكلو ديما، ولكن بالاخص نهار اللي كيجي من الكره كنديرهم ليه باش هكا شوية تقوت. وكندير ليه شي كاس د العصير د l'avocat وكندير فيه شوية ديال اللوز والزبيب وكنعصرهم ليه، كندير داكشي اللي بجهدي مع وليداتي باش يكبروا هكا شوية صحاحين وصافي. واخا راه الصحة راه ما كايناش على قد الحال. جبت معايا من مرجان هاد الجوينحات والعنيقات كيعجبوني، كنديرهم هكا للدراري مع الروز مع الشعرية، واخا انا ما تناكلش داكشي ديال les pâtes كنديرهم لولادي. والجوينحات بصراحة كيعجبوني حتى في الطويجين كيجيو بنان. خديت هاد شوية ديال la dinde fumée، نوعت من هنا ومن هنا، نوعتهم مؤخرا ولاو كيعجبني la dinde fumée، ما نكذبش عليكم واخا غالي شي شوية وليت كناخذو. كيعجبني على الكاشير، بحال الكاشير طلع لنا في الراس، واخا الكاشير ماشي صحي ولكن ما عندنا ما نديرو، كناخذو مرة مرة كنتشهاوه. ودابا هاد الايام وليت كناخذ la dinde fumée، خديت 30 درهم، 30 درهم، واحد بواحد النكهة والاخر بواحد النكهة، وما نقدرش نقول لكم ديالاش. المهم هكا كيعجبني الفطور نفطروا به وصافي، هادشي اللي كاين. خديت داك ال sachet ديال الشكلاط ديال الحليب لبنتي جيهان، ضروري خصها الحليب بالشكلاط، كناخذ هذيك ال sachet كتقام عليا رخيصة ب 8 ديال الدرهم، كنخويها في الطاسه. هادشي اللي كان قلت لكم قبيلة، كناخذ داكشي المهم، كنسبق المهم عاد الاهم، ما عرفتش الاهم وهاد المهم، المهم كنسبق الحاجة اللي مهمة. ما عزيزش عليا الضياع، ما عزيزش عليا الخسران، ما عزيزش عليا، كنحاول نطيب في الدار اغلبية الاوقات، قليل فاش كنخرجها كناكلو على برا باش نكون معكم صريحه، حيت راه مازال دابا انا متبعة واحد القضية في حياتي، من عطاتني الوقت شي شوية، راه ماشي بزاف، راه وحق الله العلي العظيم راه ما عنديش فلوس كثيرة. هذا لا، كون كانت عندي داك فلوس كثيرة بحال دابا الفلوس ديال المحل كلها ما كنتصرفوش فيها، في اللي كنربحو في المحل ديالنا في البيع والشراء كنعاودو ندخلو سلعه، كنكبروا المشروع ديالنا. و اش غنقول لكم، غادا على قد جهدي، وكنقول الحمد لله مي عطاتني الوقت نحاول ندير علاش نرجع، حيت راه الدنيا ما تبقاش تعطيك ديما، خصك تكوني بعقلك وتتفكري، يعني ديري علاش ترجعي شي شوية. كنحاول هكا نفرش داري، نقادها، ندير داكشي اللي كنحلم به. قبل ما ندير الحاجة كنفكر 100 تخميمه وتخميمه ولا ضربات مقص. وما عنديش داك فلوس كثيرة والله الا، راه ديما تنقولها لكم. الحمد لله، حمدت الله وشكرته، رزقي باين ليا، كنبين النعمة ديالي اللي عطاها ليا سيدي ربي، ما كنخبيش ونبقى نشكي ونبكي وانا راه عندي رزقي، ما كنبغيش داك القضية نهائيا. ولكن راه ما عنديش داك الفلوس، راه انا كنكمل الشهر هو هذاك. وكان عندي داك فلوس كثيرة ديما تنقولها لكم، حيت بعض التعاليق الله يهديهم وصافي، صحاب لهم راني ما عرفت فين وصلت، راه غادا دقه دقه اختي. وكان عندي فلوس كثيرة، كون راني ضربت الصالون واحد التفريشه مولاتي مطرطقه، كون راني شحال من حاجة، كره التلفازه والله القسم البنات راني حنا جالسين بالتلفازه، عندهم غير تلفازه في البيت الاولاد، وانا جالسة وانا التلفازه كنحمق عليها، عز عليا نتفرج في الافلام والمسلسلات. باش نقول لكم اللي كاين، مازال ما وصلتش ليها، يعني كنبقى دقه دقه. هانتوما كتشوفوا الدوش والطواليت راه مكرفصين. الدوش والطواليت ضربنا لهم الحساب على الاقل بجوجهم خصهم واحد 4 ديال المليون الدوش والطواليت باش تعاوديها كاملة وتاخدي داكشي كامل. انا عاودت لكم اللي كاين، ما شكيت عليكم ما والو، حاشا والله ما كنشكيش، ما عزيز عليا الشكاوي، فقط تنقول لكم داكشي اللي كاين وصافي. المهم عمرت هاد القريعه بالقهوة، وعمرت القرعة هاد الاسترا، لقيت فيها promotion جوج ب 30 درهم، بحال 15 درهم الوحدة، خديت جوج وعمرت داك القرعة ديال اتاي. الحليب خديت يطرو فيطرو. هاد الدجاج غنحيدو على جنيب تا هو، نرقدو ونغسلو وتسقطر مزيان باش نديرو في الفريكو. صافي نقاد المسائل ديالي. عطيت لولدي، عمرت لواحد الخبزة بعدا راه كلاها وخدا بنانه وتفاحه، ما قدرتش نعصر ليه. عرفتو من الصباح وانا كنجري وما كيقدنيش الوقت، والله الا كنفيق وانا كنجري وما كيقدنيش الوقت. ما الصراحة الدنيا تلاهي تلاهي وحق الله، بزز بزز باش كناخذ هكا واحد الوقيته مور العشاء لراسي نتسارح فيها، ندير واحد الكويز ديال لويزا، نقرا شوية ديال القران زعما، وما استغفار نهار كامل وانا فم استغفر الله العظيم واتوب اليه، استغفر الله العظيم واتوب اليه، لا حول ولا قوة الا بالله، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. والله الا زعما الوقت كيجري كيطير سبحان الله العظيم. اي والله يرزق كل وحده يا ربي بالذريه الصالحة وباش ما كتمنى يا ربي، حيت الوليدات راه نعمه، واخا كيعيو وكيعذبوا، خصوصا الا كانوا عندك الدراري مرض شوية ديال التماره، ولكن الله يجعلها مغفرة الذنوب. واختي بغيتي تجربي الله يرزقك يا ربي الوليد الاول والثاني والثالث والرابع، قادي معايا باش تحسي بيا. الله يحفظ لكم وليداتكم وينجيهم يا ربي، يجعلهم كيف ما كتمناو، والله يرزقكم اللي ما عندوش يا ربي. قولوا امين البنات، اختكم راه مهبوله، تعرفوا الدعوة ديالي تكون مقبولة. المهم الفرماج كامل كنشدو، مؤخرا وليت كندير هاد الطريقة، ما تنخليش في البواطه ديالو، كنشدو وكنديرو في طاسه وكنسدو وكنهزو البلاكار الفوق على ودجيانه، لقات الفرماج حداها تبقى تحل حتى 10. صافي انا قاديت كلشي رجعته بلاصتو. ونسيت ما وريتكمش واحد المكانة شريتها للوليدات نديرها لهم في بيتهم، كيبقاو يسولوني ماما شحال الساعة ماما شحال الساعة، فخديت لهم هاد المكانة 50 درهم يا ربي، غير خليوها ما يضيعوهاش يا ربي يا ربي والله. ما كيحافظوش شوية هو دابا يكبروا. خديت لهم هاد المكانة، خديت لهم هاد اللوين هذا في الشويبي وصافي، درتها لهم عجباتهم فرحوا بيها، درت لهم الحجرة الصباح فاقوا فيقتهم شافوا الساعة عجباتهم، قال لي ماما زوينة شكرا شكرا. ايوا هادشي اللي كنديروا اللي علينا وصافي، كنحاول انني ما نخليهم ناقصهم حتى حاجة، الله يحفظهم لينا يا ربي والله يعاوننا على الزمان. كنتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يعجبكم، شكرا لكم بزاف على الحب ديالكم، الله يخطيكم والله راه ديما تنقول لكم راه نتوما عائلتي الثانية، الله يحفظكم ليا وينجيكم يعطيكم ما كتمناو يا ربي يا ربي. والله راه الشكر قليل في الحق ديالكم، ما كرهتش كلكم نعنقكم ونبوسكم وعطوا ندرعكم وحق الله. شكرا الناس كاملين اللي كيجيو عندي وتيعنقوني وتيقول لي انت عزيزه وغاليه بحال بنتي بحال صديقتي بحال اختي، شرف ليا والله شرف ليا. هنا كنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله غدا باذن واحد احد فيديو جديد. ال coiffeuse البنات غير سمحوا لي وال rideau مازال ما تعلقوش باش هكا تشوفوهم، غيتقادوا داكشي وغنوريه لكم. تهلاو ليا في راسكم، خليتكم في راحة الله.